كتير من الفريلانسرز بيفتكروا ان طول ما انا شاطر في مجالي او لو انا عرفت ايه نقاط القوة بتاعتي عن طريق السوات اناليسيس يبقى ده كفيل ان يخلي العملاء يجولي ويخبطوا على بابي. لكن في الحقيقة انت محتاج تعرف انت متميز في ايه عشان تلفت الانتباه ليك في مجال الفريلانسنج. لازم نفكر وندرس اصحاب الاعمال بيدوروا على كفاءات شكلها ايه، وهل الكفاءات اللي عندك السوق عايزها ولا لأ. كمان عايزين نعرف انت مكانك فين وسط الناس اللي حواليك في المجال ده، وترتيبك ايه وسط المنافسين بتوعك. باختصار احنا عايزين نوصل لاكتشاف your niche in the freelancing market، يعني نعرف ايه مكانتك في مجال الفريلانسنج وايه المهارات التخصصية اللي انت محتاج تشتغل عليها عشان تتميز فيها. اولا احنا محتاجين ان احنا نعمل سيرش على كل الناس اللي عندها نفس مهاراتك أو بتشتغل في نفس مجالك كفريلانسرز، ونعرف كل العملاء والشركات اللي هم اشتغلوا معاهم بحيث ان احنا نكون لنفسنا ليست بأساميهم كلهم. عملية البحث دي ضرورية جدا عشان تعرف ايه المهارة اللي انت محتاج تسوق لها كويس، وايه المهارة اللي احنا هنلمعها كويس عشان نتميز بيها كفريلانسر. وعموما المهارة دي احنا بنستخدمها وبنظهرها عشان تكون عنوان ليك يجذب العملاء. هقول لكم على استراتيجية بيتبعها بعض الفريلانسرز اللي في نفس مجالكم، وهي ان هم يبعتوا ايميل بسيط لاصحاب الاعمال اللي بيعينوا فريلانسرز في نفس المجال ده، ودي الليست اللي انت وصلت لها من السيرش اللي فات. بيسألوهم في الإيميل عن إيه المشاكل اللي خلتهم يلجأوا إن هم يعينوا أو يطلبوا من فريلانسر إن هو يحلها لهم، وإزاي وصل للفريلانسر اللي كان بيدور عليه. أخيراً كانت إيه النتائج اللي منتظرها من شغل الفريلانسر اللي معاه. الأسئلة دي كلها مش بنية إنك عاوز تتعين عنده أو بنية إنك عايز تسرق العملاء منهم، وإنما زي ما تكون بتجمع مطالب الشركات والأفراد في مجالك، فبتخلي نفسك مستعد للمطالب دي لو جاتلك، وكأنك بتعمل أبديت للسكيلز اللي عندك باللي محتاجه السوق. وبتعرف الطرق اللي بيوصلوا فيها لصاحب العمل، يمكن تكون في طرق تانية ما كنتش تعرفها توصل بيها انت كمان لناس كتير وتكبر شبكة علاقاتك. عشان توصل لآراء مظبوطة وأكيدة، اسأل من 5 ل10 مصادر للعمل، شركة أو أفراد بنفس الأسئلة اللي قلنا عليها. توقع إن مش كل الشركات هترد عليك بسرعة وتستجيب، وإنما في ناس كتير بتهتم إنها تظهر بصورة خبراء، فبيهتموا بالرد بالنصيحة على إيميلاتهم. تعال نشوف مثال من إيميل بعته فرانك وهو بيشتغل ويب ديزاينر. بدأ بإطراء على الشركة اللي موجه ليها الكلام وعن شكل الموقع بتاعهم. بعد كده عرفهم بنفسه إنه عنده شوية أسئلة ليهم، وما طولش عليهم ودخل في الموضوع على طول، ووضح نيته وأهدافه إن الإجابات دي عشان محتاج يتعلم منهم، وإنه هيحافظ عليها كمصدر للثقة. وسأل الأسئلة المحددة باختصار اللي اتفقنا عليها قبل كده، ودي بعض الردود اللي وصلته. واحد رد عليه إن سبب اختياره للفريلانسر إنه يكون فاهم إن نسبة المبيعات هي المؤشر لجودة الموقع، والتاني رد بإن كان يهمه إن الشخص اللي يشتغل معاه بينفذ تعليماته كويس جدا. وفي الرد الثالث اللي وصله كان يهمه إن اللي بيشتغل معاه يكون بيهتم بشغله وبالشكل النهائي للموقع، وعنده رد سريع على استفساراته وأسئلته. بعد ما تبص على كل الردود هتلاقي إن مش كل احتياجات السوق هي عندك وتقدر تعملها. هنكتب في دايرة باختصار كل احتياجات الفريلانسنج ماركت في مجالك اللي لقيناها في ردود الإيميلز، وفي دايرة تانية تكتب كل نقاط القوة في مهاراتك وإمكانياتك من السوات أناليسيس بتاعك. كل مهارة عندك وفي طلب عليها في السوق انقلها في المنطقة المتقاطعة ما بين الدايرتين، زي إن السوق طالب ويب ديزاينر بس يكون على تواصل دائم بالعميل، ومن صفات قوتك إنك ملتزم بشغلك بشكل كبير، أو إن الشركة طالبة اللي يصمم المواقع يكون فاهم التول اللي معاهم وإنت متميز فيها. وكل اللي جواها ده your niche أو المنطقة اللي ممكن تتميز فيها. يعني دول الصفات والمهارات اللي تمسكها وتلمعها كويس، واستخدم المهارات دي واديها الأولوية في الترويج والتسويق لنفسك عليها، وتظهرها عنوان ليك في مجال الفريلانسنج. بكده تكون وصلت للنقط المميزة بتاعتك والمطلوبة في السوق، اللي أكيد محتاجاك تحتفظ بيهم، لأني هقولك بعد كده فين هنستخدمهم ونكتبهم.